انا صدق نسيت، مو قلت اعرض بيتنا للبيع؟ خل اعرضه للبيع على الفيس. بيت طابقين وبسعر مناسب. شوف الجوارين كلها زوجت اولادها، بس انا ما زوجت مرتضى لان امه عافته وراحت. الله يرحمك يا خيه. غير يا عريس على مود مرته تساعدني، تنظف البيت، تغسل المواعين، تخبز لي، بس ما ابي حظ هذا مرتضى يبقى دومه سايب. شنو هذا؟ وين صار؟ شربت وكملت ولسه ما جاي اشتري البيت. السلام عليكم عمي. وعليكم السلام ورحمة الله، تفضل. عمي انت معارض بيتك للبيع عن طريق الفيس؟ ايه تفضل، انت خابرتني قبل شوي على البيت. تفضل تفضل تفضل. يا الله. تفضل. يا الله. عمي انت كاتب طابقين، الطابقين وين؟ يا عمي طابقين مساحته يتفلش ينبني بطابقين بالمستقبل. شلون؟ مو صوتك، صوت انا جيت واشتري من عندك. ولك بيتو تهددني؟ مو صوتك، صوتي انا اللي ابيع لك، ولا الاقي لك بيت طابقين بسعر مناسب، جايني بتيشيرت اصفر كأنه زرده.